التحديث الجديد وصل ونزل معه اشياء كتير جديدة رح نتعرف عليهم بهذا الفيديو مع بعض. بداية اول شيء نزل معنا واللي هو المطرقة. صراحة هاي المطرقة كتير عجبتني اخواتي، المطرقة فعليا اسطورية. لو هجمت على خصمك وعطيته ضربة براسه بس رح تكون كافية، وعلى الجسم رح يحتاج ضربتين. هاي بالنسبة للمطرقة. ورح ننتقل للخصائص الثانية. رح نشوف معنا الخاصية الثانية باسم الارجواني الاجوف. هاي الخاصية رح تكون مثل الشخصيات النشطة ورح تدمج خصمك بس 70، بس رح تحتاج وقت للتفعيل. فاتوقع هاي الخاصية تفيدك اذا كان في سكوادين علقانين مع بعض، وانت بهالخاصية رح تسرق عدد كلات رهيب. وبننتقل للخاصية الثالثة واللي معنا واللي هي مزار الخبيث. صراحة هاي الخاصية عجبتني إذا كنت مشتبك مع squad كامل. هاي الخاصية لو فعلتها رح تدمج خصومك حواليك، كل واحد موجود بالدائرة الحمراء رح يتدمج 5 damage، وهذا الشيء رح يفيدك ويكون من صالحك. وراح يحط لك عداد يورجيك كم kill اخذت وقديش دمجت. والخاصية الرابعة اللي معنا واللي هي حشرات الجمر، هي رح تشتغل معك كشخصية نشطة ايضا. اول شي بنعطي headshot للارنب على السريع وبعدين بنشغلها، رح تدمج خصمك، يعني damage قليل ولكن ممكن يفيدك بالفايتات البعيدة. ومعنا الخاصية الثانية والاخيرة واللي هي قبضة متباينة. هاي الخاصية رح تتيح لك انك تهجم على خصمك وتكسر له ثلجاته، وبنفس الوقت رح تدمج خصمك 30. صحيح damage ه قليل ولكن ممكن تفيدك اذا خصمك سكر على حاله بالثلج وخبى حاله عم يعبي دمه. وهيك تعرفنا على التحديث الجديد وشو نزل معه، ولهون بنكون وصلنا لنهاية المقطع. لا تقصروا معي بال like وال follow، وبشوفكم في فيديو جديد. سلام.